ولك انت مكيف فايز عليه بفرق هدف واحد، وبالتحكيم وبنقريرة وبأرضك وبنشيلوتي مدربنا وفاسكيز لاعبنا، وبعدم وجود اي مدافع من ريال مدريد ما عدا اسنسيو صاعد هذا الموسم، بدون دفاع بدون مدرب بأرضك، وافضل نسخة لك وانا اسوأ نسخة لي، وانت مكيف. لك انت احمد ربك وشكرا خلصت من سداسية فقط لمبابي، مو السداسية هاي اللي توعدون بها كل موسم يضحك عليكم، لا، سداسية اهداف لمبابي بس. احمد ربك وشكرا، جول 5 اهداف انحسبت 3 و2 تسلل وانفراديه ضيعها. ده تتخيل سداسيه اهداف لمبابي بمباراة واحدة خلصت منها ب3 اهداف فقط. ولك مبابي لاعب ضدك 8 لعبات، مو 8 مال باير، لا 8 لعبات ما بين باريس والريال، مقول عليك 10 ب8 لعبات، صاقرك صقر وانت تحكي عليه. 10 اهداف مقول عليك ب8 مباريات، ومقول عليك اليوم بملعبك هاتريك. نخسر موسم لكن نرجع بعدها ب10 مواسم، مثل ما ريال مدريد من 2002 ل 2014 ما اخذ دوري الابطال ورجع واخذ 6 اكثر من تاريخه كله، وانت من 2015 لحد الان ايش سويت؟ ايش عوضت؟ مجرد ما قلصت الخسارة من 8 ضد الباير الى 4 ضد الانتر، يا ابن الدوري الاوروبي.